فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. ما شاء الله. لولا
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين وما ما شاء الله ما شاء الله وما هو إلا بارك الله فيك صوتي ما شاء الله. فأما
ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا بارك الله فيك بارك الله فيك بارك الله فيك إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها صدق الله العظيم.